على كيف كيفك. اطيب كتف خروف مع الرز والفريكه بطريقة كتير طيبة وكتير لذيذة بالفرن كله. شوفوا ما احلاهم، شوف لقلك يا عين يا عين. هذا هو الحكي الاصلي، هذا هو الحكي الاصلي. شوف لك العظام رايحة، العظام دايبه على الاخير، شي بشهي. شوف شوف شوف، يا سلام يا سلام على الذهب. كتف خروف مع رز وفريكه على الطريقة الحلبية الاصلية. خلينا نشوف الطريقة مع بعض. هلا انا كاسرن الكتاف، كل واحد هيك كسره من عند الفاصل بين الموزه وباقي لوح الكتف، بنحطهم هيك بهالطريقة هاي، وهي هذا الثاني كمان، لانه اذا بنكسر العظمة هي اريح لنا.